هي رسالة هي مساعدة المحتاج؟ لا، رسالة أكبر من كده بكتير. والمفروض الناس القدام في رسالة يكونوا عارفين ده كويس جدا. إيه اللي بيميز رسالة عن كل الجمعيات؟ احنا بتوع ايه؟ احنا بتوع التطوع. احنا بتوع التطوع. لو ما فيش رسالة هيحصل ايه؟ ما فيش تطوع في مصر. أرجوكم واخدين بالكم من خطورة المعنى ده. ما فيش رسالة يبقى ما فيش تطوع في مصر. مش ما فيش مساعدة محتاجين، مساعدة المحتاجين موجودة، هتفضل موجودة برسالة وبغير رسالة. مساعدة المحتاجين ستظل موجودة في مصر برسالة وبأي جمعية في مساعدة محتاجين، وأي جمعية قفلت هيفضل في مساعدة محتاجين، وهيفضل في حاجة و30,000 جمعية تانية. أي جمعية تقفل مفيش مشكلة، أي جمعية تقفل في جمعيات تانية تساعد المحتاج. رسالة مختلفة. احنا مش بتوع مساعدة المحتاج، احنا المعنى أكبر من كده بكتير. احنا بتوع التطوع. مفيش رسالة مفيش تطوع في مصر. لا، ده معنى خطير. ما ينفعش رسالة تقفل عشان التطوع ما ينفعش يضيع من مصر. ده أجمل معنى اللي ربنا وفقنا إن احنا نقدمه ال20 سنة اللي فاتوا، معنى التطوع. التطوع قصة طويلة، احنا يعني هقولها على كذا شق. يعني التطوع أولا التطوع أفضل للمحتاج. يعني إذا كان بنتكلم إن الجمعيات كلها بتساعد المحتاجين، أفضل مساعدة المحتاج إن مين يساعده؟ اللي يساعده يكون متطوع. المحتاج هيستفيد 1000 مرة أكتر لو اللي بيساعدوا المحتاج دول متطوعين. ودي قصة بنقولها يعني مش هطول فيها دلوقتي، بس احنا بالتطوع بنساعد المحتاج أفضل. دي أول نقطة. بالتطوع بناخد ثواب أكبر. الجمعيات كلها بتاخد ثواب على إيه؟ على مساعدة المحتاج. يا جماعة الجمعيات كلها حاجة جميلة، إياكم تفهموا إن أنا لا أنتقد أي جمعية على الإطلاق خالص. أنا بقول كل الجمعيات دي حاجة جميلة جدا، ويا ريت مفيش اي جمعيه تقفل. ولكن في الاخر لو في جمعيه قفلت في جمعيات اخرى موجوده. الجمعيات كلها بتاخد ثواب على ايه؟ على مساعده المحتاج، وربنا يتقبل منهم وربنا يوفقهم ويزيدهم كمان. لكن احنا بقى بناخد ثواب مزدوج. احنا مش بناخد ثواب على مساعده المحتاج بس، هناخد ثواب على ايه؟ على مساعده المحتاج وعلى المتطوع اللي ساعد المحتاج ده. احنا فتحنا ابواب التطوع دي للناس، فهناخد ثواب على المحتاج اللي تساعد وعلى المتطوع اللي ساعده. فاحنا بالتطوع اولا بنساعد المحتاجين افضل، ثانيا بنفتح ابواب ثواب اكبر للمجتمع كله، وفي معاني اخرى بقى كثيره جدا. بالتطوع احنا بنعمل ايه؟ ما بقيناش بنساعد المحتاج اللي هو بتاع الجمعيات ده. الجمعيات بتساعد المحتاج اللي هو مين؟ اللي هو الغلبان. الجمعيات بتساعد المحتاج يعني الغلبان. رساله مش بتساعد الغلبان بس، رساله بتساعد مين؟ بتساعد كل الناس. دايما بسأل السؤال ده، أيهم أفضل للمجتمع، لمصر، لأي مجتمع في الدنيا؟ الناس تساعد الغلبان ولا الناس تساعد بعض؟ مين أفضل؟ الناس تساعد بعض طبعا. رسالة بقى بتاعت المعنى ده.